النهاردة هنعمل مع بعض شمعة جديدة بشكل جديد وتصميم مختلف ما اعتقدش انكم شفتوه قبل كده. الشمعة بستايل البلو بلا واتعملت على مرحلتين. تعالوا نشوف الخطوات مع بعض. في أول مرحلة هنعمل الجزء اللي تحت، وهو عبارة عن الشمعة الأساسية اللي محمولة على صوابع القرفة. طبعا جبت قالب زي ما انتم شايفين، حطيت فيه علبة صغيرة عشان تديني تجويف من فوق أقدر إن أنا أثبت فيه الشمعة، وبعد كده غرست فيه صوابع القرفة عشان تكون رجلين تشيلي الشمعة وتخليها مرفوعة من على السطح اللي هتتحط عليه. بعد كده بسكينة شلت زيادات الشمع اللي موجودة على القرفة عشان تبان بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. طبعا تقدروا تحطوا في التجويف تي لايت كاندل زي ما انا عملت هنا وتستخدموها بالشكل ده وتكتفوا بالمرحلة دي، لكن انا حسيت انها لسه محتاجة شغل تاني فبدأت في المرحلة التانية. في المرحلة دي أنا حبيت أعمل وردة باللون الأزرق، فجبت شمع درجة حرارته 75 درجة مئوية وابتديت أحطه في كوباية زي ما انتم شايفين عشان ألونه باللون الأزرق. واللون اللي أنا مستخدماه هنا عبارة عن صبغة شموع هتلاقوها بتتباع في محلات الصبغات في العتبة، أو ممكن تقولوا للناس اللي بتجيب لكم الشمع تجيب لكم الألوان اللي انتم محتاجينها من الصبغات دي. أنا طبعا بفضلها جدا. وفي كمان ألوان شموع سايلة تقدروا برضو تستخدموها، أو حتى تستخدموا ألوان الشمع اللي هي الكريونز بتاعت الأطفال. صبيت الشمع في الصينية زي ما انتم شايفين بحيث ان يكون السمك بتاعه رفيع جدا، وبعد كده هبدأ اقطعه بقطعات مدورة. انا هنا استخدمت غطا ازازة موجود عندي عشان انا كنت محتاجة دايرة تكون صغيرة، يعني انا مش عايزة دواير كبيرة عشان مش عايزة الوردة كبيرة قوي، عايزة وردة متوسطة. فاخترت مقاس دايرة يكون متوسط او صغير عشان الوردة ملقاهاش كبيرة قوي. بعد ما خلصت تقطيع الدوائر بسيبها تنشف بس حوالي دقيقتين كده، وبعد كده ببدأ ان انا اشيل الشمع اللي حوالين الدوائر الاول. ما بشيلش الدوائر، ما ببدأش بالدوائر نفسها لاني لو بدأت بيها الدايرة نفسها هتتكسر. فببدأ بالجزء اللي حوالين الدايرة الاول اني اشيله كده واكسره بسكينة او بمعلقة او باي حاجة عندي. وبعد كده بصوا بتلاقي الدايرة طلعت معانا بسهولة وبتطلع مظبوطة وما فيهاش تكسير. طلع معايا حوالي 17 دايرة، ودول كفاية جدا على حجم الوردة اللي انا محتاجاها. ممكن كمان احتاج اقل من كده. لكن طبعا لما بيبقى الورد كبير بنحتاج كمية اكبر من الوردة لو انا عايزة حجم الوردة كبيرة. هنا بقى بدأت ان انا اجيب شمع سخن من نفس لون الدوائر اللي انا صبيتها. طبعا انا خدت الحاجات المكسرة من بواقي الشمع اللي انا طلعته من الصينية، سيحته وهو ده اللي انا شغالة عليه. ما ينفعش ان انا اشتغل في شمع فاتح زي مثلا ما عملت قبل كده في الوردة الفاتحة، لان هيغير لون الشمعة بتاعتي وهيخلي عليها طبقة كده باهتة من اللون الازرق. فلازم ان انا لما اجي اشتغل بلون غامق اشتغل بلون، او لون مثلا يكون قوي لازم اشتغل بنفس اللون او اسيح الشمع في نفس اللون عشان اللون ما يغيرش بتاع الدوائر او بتاع الوردة بتاعتي. طبعا بسيح الشمع ده على درجة حرارة من 80 ل 85، لازم يكون سخن جدا عشان اقدر ان انا اتحكم فيه واقدر اتنيه من غير ما يتكسر مني. برضو من الحاجات اللي بتتحكم في حجم الوردة الكوباية او الحاجة اللي انا هشتغل عليها الوردة. انا هنا استخدمت الكنز دي على اساس ان هي رفيعة وهي اللي كان يعني هتطلع لي الحجم بتاع الوردة اللي انا محتاجاه. لو استخدمت كوباية او حاجة غطا مثلا القطر بتاعه اكبر هيطلع لي وردة الحجم بتاعها اكبر، فده كان اقل حاجة عندي لقيتها قدرت ان انا اعمل عليها وردة بحجم صغير. فكده في حاجتين معانا هما اللي بيتحكموا في حجم الوردة اللي احنا بنعملها. اول حاجة قطر الدايرة اللي بنقطعها من الشمع، وتاني حاجة قطر الاناء او الوعاء اللي احنا بنشتغل عليه الوردة سواء كبير او صغير عشان يدينا حجم الوردة اللي احنا عايزينه. ودول طبعا حاجتين مهمين جدا لازم ناخد بالنا منهم قبل ما نشتغل الوردة اللي احنا عايزين نعملها. انا طبعا عشان كنت عايزة وردة متوسطة
اقدر اعمل طبعا اصغر من دي كمان، بس انا كنت بالنسبه لي دي حجمها كويس جدا، فكنت عايزه ورده صغيره، ما كنتش عايزه ورده كبيره زي اللي عملتها معاكم المره اللي فاتت. بالنسبه بقى للبصمات بتاعتي على الشمع، ناس كتير كانت بتقولي في الورده اللي فاتت تلبسي جوانتي عشان البصمات وكده. انا طبعا ما بعرفش اشتغل بجوانتي خالص، لان الشمع بيلزق في الجوانتي او البلاستيك بتاعه، فهيعمل لي مشاكل اكتر، فانا ما بعرفش اشتغل غير بايديا. بس طبعا البصمات دي بيكون ليها حل برضو، هوريكم هنعمل معاها ايه عشان نداريها. بعد ما خلصت الوردة بستنى دقيقتين كده، وبعد كده ببدأ اشيلها من الكوباية اللي انا اشتغلت عليها، وهتطلع معايا الوردة بالشكل ده. طبعا الوردة بتكون لسه طرية، فببدأ ان انا اغرس فيها الفتيل بالشكل ده. طبعا انا كنت عملت معاكم الفتيل قبل كده ووريكم بيتعمل ازاي، وبرضو هسيب لكم لينك عمل الفتيل في صندوق الوصف. وببدأ ان انا اثبته بالشكل ده، وبكده بتكون الوردة جاهزة معايا. هبدأ بقى أضرب شمع أبيض عادي خالص عند درجة حرارة 40-45 كده. ببدأ إن أنا أضربه، بيبقى معايا بالشكل ده. بحطه في الكوباية في التجويف اللي أنا كنت عاملاه عشان أثبت فيه الوردة اللي أنا عملتها. طبعا الوردة لازم تتثبت في حاجة، وهي دي أكتر حاجة ممكن تثبت لي الوردة في الشمعة الأساسية اللي أنا كنت عاملاها قبل كده. طبعا عايزه اقول لكم، لو صبيتوا شمع سايل وثبتوا فيه الورده، مع الوقت هيفك، لان الشمع بيكون سطحه ناعم، فبيخلي الورده تفك غير الشمع المضروب. دي بقى مناديل انا كنت طبعا عليها رسمه البلو بلا، وطبعا هي اكتر حاجه هتليق مع الورده الزرقاء، او انا اصلا عامله الورده الزرقاء عشان تليق مع الورد البلو بلا اللي انا عايزه اطبعه على الشمعه. برضو وريكم قبل كده طريقه الطباعه على المناديل، وبرضو هسيب لكم لينك الطباعه في صندوق الوصف. وهبدا الزق المناديل بتاعتي بالبريت بالشكل ده، وبظبط الاول التصميم بتاعي قبل ما الزقه بالحراره، وبعد ما بلزق الشكل بتاعي كله ببدا بعد كده اثبته بالحراره عن طريق معلقه سخنه مثلا او سشوار. بس طبعا بلاش مكوى، عشان في ناس بتستخدم المكوى في لزق المناديل، وده طبعا ممكن يبوظ الشمعة، لان المكوى بيكون سطحها مسطح جامد قوي، وطبعا بتبقى كبيرة فبتبوظ الشمعة نفسها وممكن تسيحها. لكن احنا بنتحكم اكتر بالمعلقة مثلا او بالسشوار، ان احنا نشتغل في جزء صغير ونثبته كويس. انا بسخن المعلقه على النار، بكون واقفه جنب البوتاجاز مثلا، وببدا ان انا اسخن المعلقه وامشي بيها على الشمع، وكل ما تبرد بسخنها تاني. طبعا ما ينفعش نعمل الموضوع ده على الشمع، لان الشمع هيعمل زي هباب اسود كده على المعلقه من تحت. هنيجي نطبع بيها هنلاقي ان الرسمه باظت، والشمعه عملت لون اسود كده وبوظت لنا الرسمه. فنخلي بالنا برضو من الموضوع ده، لازم نشتغل على عين البوتاجاز تكون افضل، لان هي مش هتعمل اي مشاكل في المعلقه ولا في الشمعه. ده شكل الشمعة بتاعتي لما خلصت كده، بس فاضل ان انا اوضب الوردة نفسها واشيل منها البصمات. بنفس طبعا المعلقة السخنة بمشي على الاماكن اللي فيها بصمات او فيها اي عيوب في الشمعة، وبنعمها بيها، بتتنعم معايا وبتبقى يعني جزء واحد كده، ما بيبانش فيها اي عيوب ولا اي بصمات ولا اي مشاكل. انا كده خلصت الشمعة بتاعتي، وحاسه ان هي مش محتاجه حاجه تاني. طبعا تقدروا برضو تضيفوا اي لمسات انتوا عايزينها بورق الذهب مثلا، او تربطوا مثلا من فوق حبل باللون الذهبي. طبعا ده بيرجع للتصميم بتاعكم او للديكور اللي هتتحط فيه القطعه بتاعتكم. يا رب تكونوا استفدتوا من حلقه النهارده، ولو في اي اسئله اكتبولي في الكومنتس وانا هرد عليكم. سلام.